اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت، أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، أن تصلي على محمد وآله، وأن تجعل لي مما أنا فيه فرجا ومخرجا يا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم كل حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي سعادة وفي احسن حال. قبل ما نبدأ الفيديو كله يصلي على النبي. وكالعادة بحب ان انا ارحب بكل حبايب قلبي اللي مشرفيني ومنوريني، وبقول لهم وجودكم كالعادة على راسي من فوق. واهلا وسهلا باي حد جديد معايا في القناة، بقول له شرفتني ونورتني. ولو لسه كده مشتركتيش في القناة بتاعتي يا ريت كده تشتركي وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد بننزله في قناتنا المتواضعة عشان تكبر بيكوا وليكوا بإذن الله. النهاردة كده إن شاء الله جاية لكم بيوم جديد كده وفيديو جديد إن شاء الله. يا رب أكون دايما كده عند حسن ظنكم. هنعمل إيه إن شاء الله النهاردة كده مع بعض؟ هنعمل روتين كده سهل وبسيط كده النهاردة. طبعا أنا عملت الفول قبل كده بكذا طريقة معاكم، وهعمله كمان مرة. أنا هنا معايا نص كيلو كده من فول التدميس، اللي هو الفول اللي هو بقشره. ويا ريت كده اما تيجي تجيبي الفولة هاتي الفولة الفاتحة. عايزة اقولك بيبقى فاتح وجميل. انا جربته قبل كده برضو بالغامق وكان كويس. طبعا بتنقعيه ليلة كاملة، وبتغيري عليه المية كام مرة عشان طبعا نسبة الغازات اللي في الفول ديت تطلع كلها في المية. هنا بعد ما نقعته ليلة كاملة، احنا كنا هنا الصبح. غليت كده مية في الحلة بتاعة الضغط دي. أنا عملته قبل كده في الحلة العادية كده معاكم، بس قلت إن أنا أعملها المرة دي كده في حلة الضغط. وحطيت كده برضو غسلت كوباية كده من العدس الأصفر، وطبعا ده اختياري. وكوباية كده من الفول اللي هو المدشوش أو المفصص. طبعا ده برضو اختياري، لو انت حابة تحطي ما تحطيش عادي براحتك. أنا هنا غسلت كده كوباية من الفول وكوباية من العدس، وحطيتهم كده على الفول. عايزه اقولك بقى ان انت لو هتعملي في حله الضغط يعني ايه، حاولي ان انت تحطي كميه الميه اللي انت هتحتاجيها او اللي الفول هيحتاجها، عشان انت مش هينفع تفتحي عليها الغطا كل شويه. يعني انت مثلا هتعايري معيار ساعه او نص ساعه زي ما انت حابه، وهتفتحي طبعا الغطا عشان تشوفي الفول استوى او لا، او هيعوز ميه او لا. بس انا عايزه اقولك انت ما بتحطي مقدار الميه المظبوط ما بيحتاجش معاكي ميه خالص. انا هنا كنت بوريلكوا كده الفول بعد مرور ساعه كده بالظبط. فتحت عليه كده بس حسيت ان الفولة لسه محتاجة كده 10 دقايق كمان. غطيت عليه وسبته كده مع نفسه كمان كده 10 دقايق. عايزة اقولك ان انتي ما تعمليش في حلة الضغط دي الا لما تكوني عارفة استخدامها، عشان طبعا استخدامها بيبقى محتاج ارشادات كده شوية، او بيبقى محتاج توجيه. يعني مش اي حد يستخدمها الا ما يكون عارف فيها. ربنا يا رب ربنا يسترها علينا جميعا يا رب، اللهم امين. فعايزه اقولك ان انت ما تستخدميش حلة الضغط دي الا لما تكوني عارفة استخدامها ازاي. يعني هتقفليها ازاي، هتفتحيها امتى، او هتفتحيها ازاي. دي نصيحة يعني من اختي لاخواتها. انا زي ما قلت لكم ان انا بعد مرور كده ساعة جيت ان انا اختبر الفول بتاعي. لقيته محتاج كمان 10 دقايق. هغطي عليه تاني كده وهسيبه لمدة 10 دقايق برضو على نار هادية. و... وهوريلكم ان شاء الله كده الشكل النهائي بتاعه. هنا بعد مرور 10 دقايق انا عايزة اقول لكم ان انا فرمت الفول. طبعا انت لو عندك هاند بلندر وعايزة تفرمي بيه عادي براحتك، بس انا مفيش عندي فعملته بالخلاط. احنا بنحب الفول بالطريقة دي. عايزة اقولك ان لو انت عايزة تسيبيه كده بحاله عادي براحتك، عايزة تفرميه زي ما انا عاملاه كده. ده طبعا الاكل اذواق يا حبايب قلبي. انا هنا طبعا سبكت كده 3 طماطمات على قد الكمية اللي معايا. وطبعا كنت حاطة فيها 3 أو 4 كده فصوص كده من التوم، ومبهرة كده البهار اللي انا حباه. وسبكتهم كده مع بعض ونزلت بهم كده على الفول، هديلهم كده غلوة مع بعضهم زي ما انتوا شايفين كده. هديلهم غلوة مع بعضهم كده وهعبيهم في الأكياس. وده طبعا هيبقى الشكل النهائي كده بتاع الفول. وعايزة اقولك بتبقى الحاجة جاهزة وجميلة عندك كده في اي وقت لو انت حابة ان انت تطلعي
في اي وقت كده، الافطار، العشاء، تبقى الحاجة موجودة عندك بدل ما تخرجي ولسه هتشتري وتعملي والكلام ده. وعايزة اقولك نص كيلو فول ما شاء الله عمل معايا كمية كبيرة. يعني انت لو بتشتري ب10 جنيه مش هيجوا بالكمية اللي احنا هنعبيها في الأكياس زي ما هتشوفوا معايا كده في الفيديو. كملي كده معايا الفيديو للآخر عشان أقولك الفيديو ده فيه شوية نشاط كده وحماس. يا رب أكون بفيدكم كده ولو بمعلومة بسيطة، ويا رب أكون دايما كده عند حسن ظنكم حبايب قلبي. أنا هنا كنت بعد ما حطيت الطماطم هبدأ إن أنا أديلها تقليبة كده مع الفول. وطبعا مظبطة الملح بتاعه وحاطه له البهار وكل حاجة. عايزة اقولك ان انت هتعبيه في الاكياس، وساعة ما هتطلعيه مجمد من الفريزر، هتحطي بقى معلقة سمنة حلوة كده او معلقة زيت زي ما انت حابة، وهتسخني الفول بتاعك هيبقى جاهز. عايزة اقولك ان الطعم بتاعه والله ما عشان انا اللي عاملاه، بس الطعم بتاعه يعني جميل جدا. عايزة اقولك كفاية ان انت منقية الفول وغسلاه كويس ومغيرة عليه المية كام مرة. وعايزة اقول لك حاجة كده، انت ضامنة نظافتها وجودتها، حاجة كده في منتهى الجمال. واحسن ما نشتري الحاجات دي من بره. عايزة اقول لك الحاجات دي في البيت فعلا بتبقى جميلة جدا وموفرة كمان في المصاريف جدا. يعني انت لو بتجيبي الكيس ده من بره اقل حاجة 20 جنيه، عايزة اقول لك ان انت جبت نص كيلو فول ب20 جنيه. ما شاء الله اللهم بارك، عمل معايا 8 اكياس. الكيس ما شاء الله فيه كمية كبيرة. انا هنا كنت بوريكم كده شكل الفول بعد ما عبيته. عايزه اقول لكم ان هو ما شاء الله الطعم بتاعه تحفه وفي منتهى الجمال. جربيه بس بالطريقه بتاعتي دي وان شاء الله هتعتمديه على طول. انا هنا بقى كنت بقول لكم ما تنسونيش كده بقى باللايك الجميل بتاعكم، ولو لسه كده اول مره بتشوف القناه بتاعتي يا ريت تشتركي وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد بنقدمه في قناتنا المتواضعة عشان تكبر بيكم وليكم ان شاء الله. نيجي بقى هنا لتاني حاجة كده معانا في الفيديو، شوية الهدوم دول. كنت منشراهم كده من بالليل، وكان بسم الله ما شاء الله الجو بقى تاني يوم ما شاء الله اللهم بارك. الجو كان جميل جدا. عايزة اقول لكم ان الشمس كانت طالعة بدري والجو جميل ما شاء الله. انا هنا كنت بلم الهدوم. عايزه اقول لكم ان انا في الفتره اللي هي بتاعه السوا بتاعه الفول انا طبعا ما قعدتش فيها، يعني لميت الهدوم، عملت حاجات تانية ان شاء الله هتشوفوها كده معايا في الفيديو، بس كملوا كده معايا الفيديو للاخر. انا هنا بقى كنت بوريكم كده شكل الخضرة. عايزه اقول لكم ان انا بحب المناظر دي جدا، وبحب كل ما اخرج البلكونه اقعد اصور في منظر الخضره كده. زي ما قلت لكم بقى انا في الفتره اللي هي كان الفول بيستوى فيها إيه، لميت الهدوم. وهنا بقى كان عندي المشايات دي. بما ان الجو بقى حلو وكده قلت ان انا اغسلهم كده غسله كده على السريع. دي المشايات كده بتاعت قدام الاوض كده، او الدواسات الصغيره. شطفتهم كده، انا قعدتهم كده نص ساعه وبعد كده غسلتهم كده بالفرشة. بس انا ما جبتش بقى معاكم المقطع ده. وقلت بقى إيه انشرهم كده على المنشر بعد ما شلت الهدوم. قلت انشرهم كده ينشفوا واشيلهم باذن الله كده تاني يوم ان شاء الله. عايزه اقول لكم بما ان الجو كويس كده اليومين دول الحاجه بتنشف على طول، ما بتقعدش فتره طويله على المنشر ولا حاجه. يعني انت تغسلي الحاجه ممكن تقعد معاكي اقل حاجه يوم ونص كده على المنشر. طبعا انا كنت غسلاهم ومصفياهم. وطبعا لما اتنشروا ما نزلوش يعني ميه ولا حاجه عشان طبعا هم خفاف، فما نزلوش ميه ولا حاجه. الجو كده كان فيه نسمه هوا كده خفيفه مع الشمس ده. عايزه اقول لكم ان احنا في الوقت ده كنا بدري شويه. فطبعا لما تكون قايمه بدري حاولي ان انت كده تستغلي اليوم بتاعك كده من اوله. عايزه اقول لكم ان دي شويه الملابس كده اللي احنا شلناهم كده من على المنشر، هطبقهم كده معاكم. زي ما قلت لكم بقى ان احنا في الفترة اللي كان الفول بيستوي فيها احنا ما طبعا ما قعدناش، يعني نضفنا كده السراير، نضفنا الشقة، لمينا الهدوم كده من على المنشر. طبقناها، غسلنا كده المشايات كده بتاعت الشقة. عايزة اقولك ان انتي فعلا لما بتستعيني كده بالله الحاجة بتخلص معاكي على طول وما بتاخدش معاكي فعلا وقت.
عايزة اقول لكم ان انا في اليوم ده عملت حاجات كتير فعلا وما حسيتش كده ان انا عملت حاجة. طول ما كده لسانك في ذكر الله كده، عايزة اقولك الحاجة كده بتخلص بسرعة. يعني انتي عايزاكي تستغل الوقت كده اللي بيكون مثلا في حاجة هتاخد معاكي سوا كتير كده على النار، طبعا ما تقفيش جنبها ولا تقعدي، لا بالعكس. انا انضف الشقة، انضف السراير، اكنس السلم، ورايا حاجة اغسلها، لو في بقى ايه مواعين كده في الحوض اروق كده الحوض. طول ما انتي واقفة ايديكي تبقى شغالة. عايزة اقولك ان انت ممكن ساعة زمن تبقي مخلصة كل اللي وراكي، يعني تبقي مخلصة تنظيف البيت، مخلصة الأكل بتاعك، عاملة كل اللي وراكي. ممكن في ساعة زمن كده تبقي فعلا مخلصة كل اللي وراكي. لو انت مثلا علقتي على الأكل بتاعك، بدأتي ان انت تنضفي الحوض وانت مشغلة برضو البوتاجاز، وراكي غسيل كده هتشغلي الغسالة عليه، هتنضفي سرير، هتكنسي سلم، هتنضفي الشقة، أي حاجة كده وانت حاطة الأكل كده على النار، ممكن تعمليه. يعني ما تبقيش كده مشغله البوتاجاز وقاعده، لا بالعكس. انا البوتاجاز بتاعي شغال، اشتغل كده حواليه، عشان كده على ما الاكل بتاعي يكون جاهز تكون الشقه بتاعتي نظيفه. انا هنا بقى كنت طبقت كده شويه الهدوم كده زي ما انتوا شايفين، وعلقت كده البناطيل اللي كانت عايزه تتعلق. وده كان الفيديو كده بتاعنا بتاع النهارده. يا رب اكون دايما كده عند حسن ظنكم. ولو لسه كده ما اشتركتيش في القناة بتاعتي، يا ريت تشتركي وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وطبعا حبايب قلبي، ما تنسونيش باللايك الجميل بتاعكم، وقولوا لي كده رأيكم الحلو في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.